السلام عليكم. دونك غندوزو الدرس ديالنا اللي هو فيكتور اي ترانسلاسيون، اللي هو بالعربية الازاحة والمتجهات. دونك اول بارتي غادي نشوف في هاد الدرس اللي هي ترانسلاسيون ايغاليتي فيكتوريال. A B est l'image de A par la translation qui transforme C en D revient à dire que A bit de C est un parallélogramme. يعني في هاد البارتي هادي قال لينا بأن ب هي الصورة ديال أ، ب الصورة ديال أ بالإزاحة اللي كتحول لينا سي اون دي. يعني ب الصورة ديال أ بهاد الإزاحة اللي كتحول لينا سي نحو دي. مزيان. revient à dire que A B D C est un parallélogramme. يعني هنا يمكن لينا نقولو بأن هذا الرباعي A B D C parallélogramme مع احترام الترتيب ديال الرؤوس. La deuxième partie, l'écriture vectorielle d'une translation. Concrètement, cela signifie que le trajet qui va de A à B est exactement le même que celui qui va de C à D. Ces deux trajets ont. Cela signifie que le trajet qui va de A à B, يعني هذا le trajet هذا اللي تيدير لنا من نقطة A نحو B est exactement le même que celui qui va de C à D. نفس الاتجاه، نفس التراجي اللي كدير A نحو B اللي كدير لنا C نحو D. Ces deux trajets ont la même direction car les droites AB et CD sont parallèles, la même sens car de A vers B et de C vers D, et la même longueur car AB est égal CD. La même direction يعني أن المتجهتين AB مع CD عندهم نفس الاتجاه اللي هي من A نحو B. نفس الاتجاه يعني أن هذوك المتجهتين متوازيتين، يعني الحامل ديالهم متوازيين، AB مع CD متوازيين. مزيان. le même sens A vers B يعني نفس المنحى اللي هي من A نحو B ومن C نحو D، يعني من اليسار نحو اليمين ومن اليسار نحو اليمين عندهم نفس المنحى. le même longueur car AB égale à CD، يعني بما أن هذا parallélogramme دونك راه AB غادي تساوي لنا CD، دونك عندهم le même longueur. Alors on dit que les vecteurs AB et CD sont égaux et on note le vecteur AB égal à le vecteur CD. يعني إلا كان عندنا جوج ديال لي فيكتور، جوج ديال المتجهات عندهم نفس الاتجاه، نفس la même direction، le même sens et le même longueur، يمكن لينا نقولوا بأن هذوك الجوج متجهات متساويين. كما عندنا هنايا في هاد المتجهتين AB et CD عندهم la même direction, le même sens et le même longueur. Remarque. Dans le parallélogramme ABCD, on peut aussi écrire les égalités suivantes. BA égale à DC, AC égale à BD et CA égale à BDB. يعني إلا كان واحد الباراليلوغرام ABCD يمكننا نقولو بأن BA المتجهة BA كتساوي المتجهة DC. يعني إلا قلنا متساويين دونك عندهم la même direction, le même sens et le même longueur. Le vecteur AC égale à le vecteur BD, la même chose que le vecteur BA et DC. Le CA et le vecteur CA égale à le vecteur DB, la même direction, le même sens et le même longueur. La troisième partie est l'opposé d'un vecteur. On dit que le vecteur BA est l'opposé du vecteur AB, on fait d'après la relation de Charles.
le vecteur AB plus le vecteur BA égale à le vecteur AA égale un vecteur nul. قال لنا هنايا الا كان عندنا واحد المتجهه المقابل ديال واحد باش نشوفوا واحد باش نقولوا بان واحد المتجهه هي المقابل ديال واحد المتجهه ثانيه كما قال لنا هنايا بي ا هي المقابل ديال المتجهه ا بي. خصنا نطبقوا هاد لا ريلاسيون ديال شاد، هاد العلاقه ديال شاد، ونشوفوا واش غادي نلقاو متجهه منعدمه ولا ماشي ولا ما غاديش نلقاوها. دونك هنايا قال لنا ا بي بلس بي ا إيكالا AA المتجهة AA. دونك AA هي متجهة منعدمة لحقاش عندنا نفس النقطة. AB اللي هي متجهة يعني الأصل اللي هو A والطرف اللي هو B. المتجهة BA اللي هي لأن الأصل اللي هو B الطرف A. يعني كنلاحظو هنا عندنا نفس النقط، كنلاحظو بأن AB يعني المنحة ديالها من A نحو B و BA المنحة ديالها من B نحو A. دونك إلا طبقنا هاد لا غولاسيون ديال شاد غادي نلقاو بأن المجموع ديالهم تيعطينا A يعني المتجهة A اللي هي نفس النقطة اللي هي متجهة منعدمة. مزيان. دونك هنا فهاد لا غولاسيون ديال شاد يعني إلا جينا نطبقو مثلا غادي نقولو لو فيكتور AC et le vecteur CB. يعني هنايا عندنا جوج ديال لي فيكتور اللي هما AC و CB. الا بغينا نطبقو عليهم هاد لا غولاسيون ديال شاد اشنو غادي يعطينا هي AC بلس CB إيكالا AB. يعني كما قلنا هاد ليكزومبل هذا اللي هو AC بلس CB. لي فيكتور AC بلس لي فيكتور CB كنلاحظوا بان الطرف ديال لي فيكتور AC هو الاصل ديال لي فيكتور CB يعني C. ممكن الا جينا نطبقوا لا ريلاسيون ديال شاد غادي نلقاو بان لا سوم ديال هاد لي دو فيكتور AC بلس CB إيكالا AB. تناخد كما تنقولوا كنختزلوا بهاد الحرف اللي تيكون في الاصل في الطرف ديال الاولى وفي الاصل ديال الثانيه، يعني في الطرف ديال AC وفي الاصل ديال CB. دونك غادي تبقى لنا AB. مثلا نعطيو اكزومبل بالرسم. نسميو هادي اللي هي لو فيكتور AC نديروها بالزرق، ونسميو هادي اللي هي الفيكتور CB نديروها بلون مغاير. دونك الى لاحظنا نسميو هادي هنايا A هنايا C وهنايا B. دونك الوغ لو فيكتور AC بلس لو فيكتور CB égal un vecteur A B اللي غادي نديروها حتى هي بلون مغاير اللي هو الاسود. دونك حنا طبقنا لا غولاسيون ديال شاد AC le vecteur AC plus le vecteur CB égale le vecteur AB. دونك هذا هو الشرح ديال لا غولاسيون شاد. نرجعو للدرس ديالنا. دابا ندوزو لوبوزي دا فيكتور اللي قلنا on dit que le vecteur BA est l'opposé de vecteur AB. on est fait d'après la relation شاد اللي شرحت لكم دابا قبل. دونك تنطبقوها الا لقينا اون فيكتور نول يعني غادي نقولوا بان هذاك بي ا لوبوزي ديال AB. ما لقيناش اون فيكتور نول دونك ماشي لوبوزي ديالها. كما تنقولوا في ماتيماتيكمون
1 et moins 1. Et moins 1 est l'opposé de 1. Deuxième. La notation particulière. Par commodité, on note parfois deux vecteurs AB à la place de la somme d'un vecteur AB plus un vecteur AB. يعني هذا غير اختصار في الكتابة. يمكن لينا نكتبو دو فيكتور AB بلاص لا somme ديالها اللي هي vecteur AB plus vecteur AB. Deuxième. Deuxième, la composition de deux symétries centrales. Et هنايا غادي نشوفو les symétries centrales مع la composition ديالهم. On a M1 et N1 sont les symétriques respectifs de M et N par rapport à A. كما كنلاحظوا في الشكل M1 la symétrique de M par rapport à le point A. Et N1 la symétrique de N par rapport à le point A. Deuxième. M2 et N2 sont les symétriques respectifs de M1 et N1 par rapport à le point B. Et نشوفوا M2 est la symétrique de M1 par rapport à le centre B. Et N2 est la symétrique centrale de N1 par rapport à le centre B. Et M1 et N1 صور ديال M et N par rapport للنقطة A. M2 N2 هما المماثلات ولا الصور ديال M1 N1 par rapport للنقطة B. مزيان. Alors les points M1, M2, N2, M2, N2 sont les symétriques respectifs de M et N. يعني هاد النقطة M2 هي الصورة ديال M وهاد النقطة N2 هي الصورة ديال N par la composée de deux symétries centrales précédentes. Deuxième, la remarque. On dirait bien que M2 égale la vecteur N2 égale à 2 AB. يعني يمكن لنا في هذه الحالة نقول بأن المتجهة M2 égale N المتجهة N2 égale à 2 vecteurs AB. يعني 2 جوج من المتجهات ديال AB. يعني هاد المتجهة M2 كتساوي لنا جوج متجهات AB. وهاد هاد المتجهة N2 كتساوي لنا جوج متجهات AB. مزيان. ندوزو لا كاتريام بارتي اللي هي caractérisation d'une égalité vectorielle. La première, le parallélogramme. Dans la mesure où l'égalité AB égale à CD, le vecteur AB égale à vecteur CD, on revient à dire que ABDC est un parallélogramme. إلا كان la mesure où l'égalité يعني هاد المتساوية ديال هاد المتجهتين AB و CD يعني يمكن لنا نقولو بأن هاد الرباعي ABDC est un parallélogramme. يعني ملي تكون عندنا جوج متجهات متساويين يمكننا نقولو بأنهم تيكونوا لنا واحد المتوازي الأضلاع اللي هو AB. يعني إذا سبقنا واحد المتجهة تنقراو من الأصل نحو الطرف اللي هو AB. ملي تنبغيو ندوزو للمتجهة الأخرى باش نكملو المتوازي الأضلاع تنبداو من الطرف عاد باش الأصل. يعني هنا قلنا AB غادي نقولو DC ABDC. إلا قلنا ABCD غادي مغاديش يكون عندنا ان باراليلوغرام مي غادي يكون عندنا واحد الكادغيلاتير كروازي. On peut écrire les propositions suivantes. Si le vecteur AB égale vecteur CD,
alors le segment AD et BC ont le même milieu. يعني إلا كان عندنا واحد المتجهتين متساويين اللي هما AB و CD، دونك يمكن لينا نقولو بأن هاد AD و BC عندهم نفس لي ميليو. Si les segments AB et BC ont le même milieu، يمكن لينا نقولو بأن le vecteur AB égale à le vecteur CD et le vecteur AC égale à le vecteur BD. يعني إلا كانوا عندنا هاد القطعتين AD et BC عندهم لا ميم نفس منتصف لو ميم ميليو، يمكن لينا نقول بأن هاد المتجهة AB كتساوينا هاد المتجهة CD، وهاد المتجهة AC كتساوينا هاد المتجهة BD. اون بليس ملي تيكون عندنا اون باراليلوغرام، ملي تيكون عندنا واحد ان باراليلوغرام يمكن نخرجو منو هاد لا ريلاسيون سويفون. يمكننا نقولو لا فيكتور AB بلس لا فيكتور AC يقال لو فيكتور AD. يعني هادي في الحالة إلا كان عندنا واحد الباراليلوغرام يمكننا نخرجو منو هاد المتساوية، يعني المجموع ديال جوج ديال المتجهات عندهم نفس الاصل اللي هما AB بلس AC، غادي يساوي لنا واحد المتجهة عندها نفس الاصل مع هادوك النقطات دوك المتجهتين اللي هي AD. الا بغينا نطبقوها على ضلعين اخرين، يعني هذه يمكن لينا نقولو CD ولا يمكننا نقولو المتجهة CD بلس المتجهة CA يقال CB، او لا يمكننا نقولو المتجهة DB بلس المتجهة DC يقال DA. ممكن هاد العلاقة يمكننا نطبقوها إلا كان عندنا واحد المتوازي الأضلاع AB بلس AC يقال AD، يعني متجهات مفهوم. ندوزو لا دوزيام بارتي اللي هي ميليو دان سيغمون. Si la vecteur AB égale le vecteur BC, alors B est le milieu de ce segment اللي هي AC. يعني كان عندنا واحد المتجهتين متساويين عندهم نقطة مشتركة اللي هي B، اللي هي طرف ديال المتجهة AB والأصل ديال المتجهة BC، كما تلاحظوا معنا في الشكل AB إيكال BC. يعني إلا كان عندنا على هاد الشكل يمكننا نقولو بأن هاد النقطة B هي المنتصف ديال هاديك القطعة AC. إلا كان عندنا جوج ديال المتجهات متساويين والأصل والطرف ديال واحد المتجهة هو الأصل ديال المتجهة الثانية، دونك يمكننا نقولو بأن ديك النقطة المشتركة بيناتهم هي المنتصف ديال هاديك القطعة AC. CB est le milieu du segment AC, alors le vecteur AB égale le vecteur BC. يعني درنا لا ريسيبروك ديال هاد لو تيوريم، يعني هنايا عندنا هاد المتجهتين متساويين وخرجنا منهم المنتصف، وهنايا عندنا المنتصف وخرجنا منه هاد المتجهتين المتساويتين. دونك الدرس ديالنا سهل، نتمنى تكونوا فهمتوه. إلى حصة قابلة إن شاء الله.